ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا ال cours ديال الترموديناميك على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا gaz réel. الحصة الفايتة شفنا gaz parfait، اليوم غادي نشوفوا gaz réel. الحصة الجاية غندخلوا في ال chapitre الثالثة وهي premier principe de thermodynamique. Alors c'est quoi ça gaz réel؟ كما قلنا في الحصة الفايتة ان gaz parfait كيتكتب على شكل واحد équation d'état اللي عنده هي PV égale nRT. Alors ولكن في gaz réel، الا درنا gaz réel، PV n'est pas égal nRT. Gaz réel عنده معادلة ديالو، يعني حيت تسمع gaz réel حيد عليك ديك PV égale nRT، حيدها عليك ما تعاودش تكتبها. Alors حيت تسمعوا équation d'état de un gaz réel، حيد عليك PV égale nRT. Alors كما العادة équation d'état كتكون عبارة على واحد ال variable d'état بدلالة 3 variables d'état اللي قلنا ديما، قلناهم في الحصات الاولى في ال chapitre الاولى، ثلاثة ال fonctions d'état، variables d'état عفوا، T température، V volume، P وهي la pression. Alors l'équation اللي كتكتب اللي كتجمع هاد العلاقة هادي في gaz réel هي هادي اللي كتشكل على هاد الشكل هذا: P plus n au carré fois A. A c'est une constante على حساب الغاز كتكون A. كاين واحد الجدول كيعطيك القيم على حساب الغاز، كيعطيهم الا حطوك في examen غادي يعطيك القيم ديال A و P ضروري. V au carré عامل على V moins n P، حتى P est constante، A و P constantes، égale nRT. C'est bien. Alors هاد l'équation هادي كتسمى équation d'état de Van der Waals. هاد Van der Waals عالم، سميت عالم، سميتو حيت اخترع هاد l'équation هادي، سماها على سميتو Van der Waals. C'est bien. Alors حيت كتكون n égale 1 مول، المعادلة كتكتب على هاد الشكل. C'est bien. كنعوضو n بواحد، كتكتب على هذا الشكل هذا: P plus A على V au carré عامل على V moins P égale nRT. وهذه هي باش كنخدموا في ال maths بزاف، باش اننا كان في ال maths داك application كنخدموا هاد ال partie هادي بزاف. دابا نشوفوا دابا واحد شوية ان كنخدموا بزاف غير بهادي، حيت في المعطيات كيعطيك هاد المعادلة وكيعطيك ان n égale 1 mole. C'est bien. Alors هاد l'équation هادي كتسمى équation d'état de un mole de gaz réel. سهلة بزاف. دابا غادي نشوفوا واحد الحاجة مهمة في هاد ال gaz réel. Alors coordonnées de point critique، point critique. هاد ال point critique كتكون من 3 variables: P كنقولها PC، VC و TC. C'est bien. هاد 3 points critiques هما اللي بقى نعتمدوا عليهم بزاف في هاد gaz réel، بقى نحسبوهم وكذا. غادي نشوفوا دابا نيت كيفاش اننا نحسبوهم، كيفاش نلقاهم. كما كنشوفوا عندنا ال diagramme هنايا ديال P و V. هاد ال diagramme هذا حيت كتكون T constante isotherme، الا بقيتو عاقلين isotherme في gaz parfait كنا كنكتبو isotherme بحال هكا. الا بقيت P V isotherme كيتكتب على الشكل T constante كيكون على هذا الشكل، فهمتي؟ ولكن gaz réel كما كنلاحظوا ما كيكونش على هذا الشكل، كيكون شوية معوج، فر فر فر. هذه قربات ليها حيت كتكون TC inférieur à T، يعني T supérieur à TC، وحيت كانت T égale TC كتكتب على هذا الشكل، وإلا كانت TC est supérieur à T كتكون على هذا الشكل هذا. هذا هو le diagramme اللي عندنا بالنسبة ل P و V. Alors هاد ال point هادي VC عندنا هنا و PC و TC هما كيتسمى points critiques. C'est bien. نكملو الشرح ديالنا. PC, VC et TC, ces points appelés points critiques dans coordonnées PC. الشيء راه قلناه dans l'équation d'état suivante، يعني انه كيتكتبوا على هاد المعادله، شكل هاد المعادلة هادي. هادو خاصهم يتحفظوا، يعني ان dérivée partielle ديال P على V égale 0، T constante، T عندما كتساوي TC. TC وهي critique، point critique TC. وعندنا la seconde ديال dérivée partielle ديال P على V حتى هو égale 0. C'est bien. هاد ال partie هادي خاصكم تحفظوا، هادي خاصك تحفظها مزيان، عقل عليها مزيان. دابا غادي نجبدو P و V و C، le point de critique، PC VC، point de critique. نقراو التمرين: soit un mole de un gaz réel، l'équation de Van der Waals s'écrit par هكا، راه باينه n، حيدنا لان قال لك هنا un mole de gaz réel، يعني un mole يعني n égale 1، يعني صافي، وعطاتنا المعادلة بهذا الشكل هذا. دابا كيفاش نجبدو P و V و C، هاد ال variables d'état ديال هاد point critique؟ Alors كما كنلاحظوا اننا عندنا هاد l'équation هادي، خاصنا نجبدو P و V و T. كي نديرو نجبدو؟ عندنا واحد الحاجه، واحد العلاقة في دوك points de critique، ان la dérivée partielle de P على d de T ولا d de V، oui، d de V و T constante، T égale T critique égale zéro، و la dérivée حتى partielle seconde ديال V au carré égale zéro حتى هو في T égale T C، c'est bien. Alors نكملو ال cours ديالنا. Alors كي غنديرو نجبدو هاد le point critique؟ كي غنديرو؟ غادي نجبدو P بوحدها، P، ونجبدو داكشي الاخر نديوه ليه، c'est bien، وغادي نلقاو point critique. Alors on a que P égale P. الا جبنا الجهة الاخرى، غنضربو هادي في هادي، ياك؟ وهادي في هادي، ونعملو عاوتاني وهادي في هادي وهادي في هادي، نقسمو على هادي، هادي تعطينا R fois T. هادي راه ساهلة بزاف، بلا ما fois P moins A V au carré، c'est bien، يعني تعطينا هاد القيمة. Alors اش نديرو؟ غادي نشتقو هادي في V، نشتقوها في V ونشوفو شحال غتعطينا. La dérivée partielle de P على V، c'est bien، حتى T égale T C، c'est égal. الا اشتقينا هاد P هادي، فين راه P؟ هنايا، كتشوف P ها هي، يعني نشتقوها على V، نشتقو V، يعني اشتقاق واحد على V هي moins un V au carré، c'est bien. وهادي V أس 3، يعني عندنا V au carré هنا، V أس 3، يعني تعطينا هاد الشكل هادي. وهنا لان الكسر غادي يكون au carré، كلشي au carré، يعني تعطينا moins R fois T، هذا constante ما كيتحركش، مقسومة على V moins P الكل au carré، c'est bien، plus جوج A على V أس 3، c'est bien. علاش plus هنا؟ لان الشيخ غادي تعطينا الشيخ ديال هذا zéro، zéro moins، لان داله على داله كتعطينا u. كما نديروها هنايا، عندنا الدالة u x و v x، شحال كيساوي الشيخ ديال هادي؟ كيساوي u x fois v x moins u x fois v x. Alors اشتقاق ديال v x، وهنا اشتقاق ديال u x، وكنقسموها على v x au carré. هادشي اللي درنا. علاش هنا عطاتنا au carré؟ هنا ضربناها في au carré، وهنا أس 3. Alors نكملو ال cours ديالنا. عندنا الاشتقاق ديال هذا égal هذا، ولكن في اللحظة يعني égal zéro كما قلنا هنايا pour V، هنا pour هنا pour، لان le variable اللي عندنا هنا هو V، اما هاد T راه constante وهادي fonction، يعني V هو ال variable، يعني V égale V، c'est bien. Alors درنا الاشتقاق ديال هذا، عطانا صفر، ياك؟ بعدا c'est bien، نخليو هاد المعادلة à part، نجبدو عاوتاني الاشتقاق الثاني au carré T seconde، شحال غتعطينا؟ الاشتقاق الثاني ديال هادي نخدمها directe، تعطينا moins جوج R، حيت انا خدمتها بعدا، R T على V moins P أس 3. واش اخر نشوفو؟ هي moins 6 A على V أس 4، لان ال dérivée راه ساهل، راه درنا partie ديال ال dérivée partielle، داكشي راه ساهل بلا ما نعاودوه. Alors عندنا هذا égal zéro كما العادة pour V égale V ديال critique. علاش كتساوي zéro؟ C'est bien. Alors من هاد جوج معادلات. من هاد deux معادلات، deux équations، نكتبوها هنايا، نكتبوها هكا: à partir de deux équations، نسميو هادي 1 وهادي 2، équation 1 et 2، on a trouve VC غتساوي لنا 3 P et TC غتساوي لنا 8 A 2 7 B R et اش بقى لنا؟ PC égal A على 2 7 B au carré. Alors شوف، من هاد جوج معادلات استنتج ليه VC و TC و PC. شوف، دير pause الفيديو وجبدهم. الا جبدتيهم عرف راسك راه mathématiques، راك واعر، راك واعر في ال maths. الا ما جبدتيهمش عرف راسك راك والو، zéro. يلا ضرب معاهم وجبدهم، وحنا غنجبدوهم دابا. نديرو partie الاخرى ونجبدو هادي وهادي باستعمال هادو. قيدو هادو، باستعمال جوج معادلات نجبدو VC و TC و PC. سير نجبدوهم دابا ونشوفو كيفاش نجبدوهم. يلا دير pause وجبدوهم انت. يلا دير pause وجبدوهم، ماشي تسناني نخدمهم. الا جبتيهم عرف راسك راه راك واعر. حتى هنا عذبوني باش جبتهم في الاول. C'est bien، هما راه ساهلين، خاصك غير واحد القالب اللي كدير وكتجبدهم. Alors دابا نجبدوهم. Les équations اللي عندنا هما moins R fois T. نديرو هنا équation 1، كتبوها في القنت هنا باش، وهنا équation 2. هادو هما اللي استنتجنا بال dérivée، يعني moins R على VC moins V كل au carré، ياك؟ هادشي اللي لقينا، plus 2 A على VC أس 6 égal 0. C'est bien. Équation اخرى، équation 2، شحال لقينا فيها؟ حتى هي هنا لقينا فيها 2 R T مقسومة على VC moins V كل أس 3 moins 6 A على V أس 4 égal 0. Alors من هاد جوج معادلات قلنا هنا نجبدو critique، le point critique P و V و T. C'est bien. Alors عطيني هاد المعادله الاولى، نكتبوها هنايا ونعاود نشوفو équation الاولى. اش نديرو؟ نجيبو هادي نجيبوها الجهه الاخرى. شحال تعطينا؟ تعطينا moins. نديرو équation 1، يعني عندنا l'équation الاولى، يعني moins R T. هادشي التطبيق هذا اللي خاصك غير تركز وصافي، au carré égal moins 2 A على VC au carré. Alors هاد ال moins غادي نحيدوه لان نضربو في moins هنا، في moins هنا، متفقين معايا؟ Alors اشنو تعطينا؟ واحد العلاقه بعدا، A على B égal C على Z، بحال هكا Z، نقول حنا Z. Alors هاد المعادله كتعطينا A في Z égal C في، ياك؟ متفقين معايا؟ هادشي اللي غادي نديرو بالنسبه لهاد المعادله هادي، يعني اش تعطينا؟ غتعطينا R T في V في C أس 3، هنا أس 3، c'est bien، يعني هنا في أس 3 égal هادي في هادي كتساوي هادي في هادي، 2 A عامل VC moins V كل أس au carré. C'est bien. نفس العملية نديروها للأخرى. الأخرى شنو عندنا؟ عندنا 2 R T على VC moins B كل أس 3 égal 6 A على V أس 4. نفس هادي في هادي، هادي في هادي، شحال تعطينا؟ تعطينا 2 R T في V أس 4 égal 6 A VC moins B كل أس 3. C'est bien. اشنو كنلاحظو في هاد جوج المعادلات هادو؟ Alors هادي 6 A. عامل على VC moins B اس 3، نقدروا نردوها هنايا، نقدروا نردوها كتساوي هادي. علاش؟ الا ضربنا هنا في 3 3، ياك ضربنا في 3 عامل على VC moins A، نضربو هنا في 3 عامل على VC moins A وتعطينا condition متعادله، فهمتي؟ يعني غادي نضربو هنا ونضربو هنايا، يعني المعادلة تتولي الا ضربنا باش تعطينا بحال بحال، يعني تعطينا RT VS 3، غنضربوها في 3 في 3، احنا زدنا 3، كتبوها بالحمر باش تفهموا شنو كنديرو. غنضربو هاد المعادلة هنا ب3 عامل على VC moins B الكل au carré، c'est bien. شحال تساوي لنا؟ الا ضربنا هنا في 3 عامل خاصنا نضربوه حتى هنا، داك ال condition اللي ضربنا هنا نضربوه في الجهة الاخرى. الا ضربنا 3 هنا، 3 في 2 شحال هي؟ 6، 6 A عامل على VC moins B au carré، غنضربوها هنايا، يعني هنا عاديه، يعني غادي نضربوها يعني اس 3، c'est bien. يعني ان هذه ولات كتساوي هذه، شتيها؟ هذه كتساوي هذه، يعني هذه كتساوي هذه كتساوي هذه، نعوضو هذه بهذه، c'est bien. Alors égal 2 RT على V اس 4، متفقين معايا؟ J اس 4 ها هي، c'est bien. Alors اشنو غنديرو دابا؟ دابا كنديرو دابا عندنا هادي وهادي، c'est bien. انا نمحيوها باش يبان داكشي مزيان، باش يبان اشنو خاصنا نديرو. نكتبوها هنا 2 RT في V اس 4، c'est bien. دابا مزيان. Alors اشنو غنديرو؟ غنقسمو هنا راه VC هي هذاك، غنقسمو على VC اس 3، نقسموها هنا ونقسموها هنايا، V اس 3 وهنا V اس 3 وهنا V اس 3، c'est bien. Alors الا قسمنا هنا V اس 3 تمشي هادي مع هادي، غتمشي هادي مع الاس تبقى V S هنايا، يعني المعادلة تبقى على شكل RT على 3 VC moins B égal 2 RT VC، c'est bien. Alors دابا غادي نحلو هادو ونشوفو شنو تعطينا. يعني هادي نحلوها غتعطينا RT 3 VC moins RT 3 B égal 2 RT VC، c'est bien. Alors ولاش نديرو؟ ولا بلا ما نحلوها باش نديروها نختزلو هنا ب RT، هنا ب RT، RT هنا، ونختزلو ب RT هنا، في RT و RT، يعني غادي تبقى لنا 3 VC، نحلو هادي moins 3 B égal 2 VC. Alors هاد 3 VC غنجيبوها لهنايا، نشوفو هادي نجيبوها لهنا وهادي نجيبوها لهنا، يعني 3 VC ها هي، هادي نجيبوها لهنا ناقص 2 VC égal هاد moins 3 B نجيبوها الجهة الاخرى، يعني plus 3 B. Alors كما كنحصلو احنا لقيناها ساهله شي، احنا لقينا ان VC كتساوي 3 D، صافي. احنا VS نكتبوها هنايا VC égal 3 D، احنا لقينا VC. دابا الا بغينا نلقاو TC، TC اش غنحتاجو؟ غنحتاجو اي معادلة، هادي ولا هادي، نختارو اي وحده بغينا ونخدمو عليها. Alors نخدمو حنا على هاد الاولى، هادي نخدمو على هادي هنايا. Alors الا عوضنا بالقيم ديالهم، يعني ان عندنا RT، هاد TS اللي بغينا نقلبو عليها، VC غنعوضوها بالقيمة ديالها هي 3 D 3 B moins B au carré égal 2 A 3 B الكل اس 2، ياك اس 3، لان عندنا VS عوضناها بالقيمة ديالها اللي لقينا في الاول. Alors شحال غنلقاو؟ غنلقاو RTC عامل على 3 D ناقص يعني 2 D 2 B، عفوا 2 B اس 2 يعني 4 B au carré، c'est bien، égal 2 A. عامل هنايا جوج a على 3 اس 3 هي 27، 27 و b اس 3. C'est bien. Alors حنا بغينا نجبدو T، يعني نجيبو هادي لهنا وهادي لهنا ونجبدو T. يعني TC شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا جوج a، هادي نجيبوها لهنا، جوج a fois 4 b au carré، عامل على هادي في هادي جوج 27 b au carré، في RT، في RT، R في R، غنجبدو R الا بغينا حنا TC. C'est bien. Alors غنختزلو باش نختزلو b au carré. C'est bien. يعني غتبقى لنا 4 في جوج شحال؟ 8، 8 a على 27، 27 R. نشوف هنا اس 3، هنا اس 3 صاحبي، نسينا هنا اس 3، عفوا، لان هنا اس 3، هنا 27 اس 3. Alors هنا اس 3، يعني تبقى b، هنا راه اس 3، يعني تبقى b لتحت هنا. C'est bien. ها حنا لقينا TC، يعني TC égale 8 a على 27 RB. C'est bien. دابا dernière، اخر وحده، اخر وحده، اخر وحده حتى هي نجبدوها، PC. PC نحتاجو ديك المعادله الاولى كاع. Alors عندنا PC شحال كتساوي لنا؟ عندنا P، لقينا P انها كتساوي، حيت درنا équation ديال Van der Waals، اش لقينا؟ لقينا ان P égale R في T على V moins B moins A على V au carré. C'est bien. Alors باش نجبدو V نعوضو TC هنايا. كنسى هاد ال C هادي بزاف، نديرو هنا C. Alors غادي نعوضو VC بالقيمة ديالها و TC بالقيمة ديالها باش نلقاو PC. نعوضو ونشوفو شحال غتعطينا. Égale عندنا R fois TC، TC عندنا هي 8 a على 27 RB. C'est bien. مقسومة على VC moins B، نديرو égale هنا مقسومة على VC moins B. VC عندها 3 d، 3 d moins d. Alors 3 d moins d égale جوج، 3 b moins b égale جوج b. Alors R غنختزلوها هنايا، R moins a على 3 b الكل au carré. C'est bien. Alors égale هنايا غادي نلقاو انها كتساوي 8 a على جوج 7 على جوج b، متفقين معايا؟ Égale moins a على 9 b au carré. Égale هنا العلاقة ديال a على b على c شحال كتساوي؟ كتساوي a على b في c. الشي اللي غادي نديرو نشوفو شحال تعطينا. C'est bien. يعني 8 a على 27، هنا راه b، نسينا هنايا b، 27 b و جوج b، كاينه ولا ما كايناش؟ Moins a على 9 b au carré. Alors عندنا هنا جوج، يعني تعطينا 8. 8 شحال كتعطيك؟ 8 راه هي 4 في جوج، ياك؟ يعني نختزلو بجوج، جوج جوج هنا، هاد الجوج هنا وهاد الجوج، يعني تمشي جوج هنا وتمشي جوج هنا، يعني غتبقى 4، 4 a على 27 b في b شحال؟ B au carré moins a على 9 b au carré. Égal غنوحدو المقام 27. اش هاد a هادي؟ لا 27 هادي بنكتب. C'est bien. يلاه نوحدو المقام هنا، يعني 27 b au carré، يعني 4 a moins، هنا فاش ضربنا باش عطاتنا 27، 3، ياك؟ يعني غنضربو في 3، يعني شحال كتساوي لنا a عامل على جوج 7 b. P au carré. C'est bien. Alors لقينا PC كتساوي لنا A على 27 P au carré. C'est bien. ها حنا سالينا ال cours ديالنا، ساهل، c'est facile، غير انه حساب. Alors ال cours الجاي ان شاء الله غادي ندخلو في thermodynamique مزيان، نشوفو le premier principe de thermodynamique. هذا غادي يكون شوية ممل، فيه غير الحساب ديال ال maths وكذا. Alors ركزوا على هاد ال partie ديالنا، كتحط بزاف في هذاك في التمارين. نتلاقاو ان شاء الله في ال cours الجاي. بالنسبة لل TD يات صيفطوهم لنا باش اننا نصحوهم: analyse، algèbre 1، analyse 1، mécanique de points، thermodynamique، atomistique، اي حاجة صيفطوها لنا، غادي نديرو فيديوهات فيها ونصحوهم. C'est كل مدينه، وغنحطوهم في ال page Facebook، لان الطالب كيبغي التمارين اللي كيشبهوا ال TD يات ديالو. داكشي علاش غنجمعو. صيفطوا لنا، ما تكونوش بخلاء، صيفطوا لنا ال TD يات باش نحطوهم في ال page Facebook، باش انه اللي جا يلقى TD يات منوعين، فهمتي؟ ما تكونش اناني وصيفط، فهمتي؟ وحنا غادي نصحوا اغلب ال TD يات ان شاء الله. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم. تلاقاو في ال cours في ال chapitre الثالثه، premier principe de thermodynamique. نتمنى لكم دراسة موفقة ان شاء الله.